السلام عليكم، رجعتكم اليوم فيديو جديد. في هذا الفيديو جبت لكم الاسعار تاع les manettes تاع بابجي اللي يلعبوا بابجي في التليفون ولا في الايباد ولا طابلات ولا. جبت لكم هذوك اللي باش تلعب بهم PUBG، manette تاع بابجي ولا هذوك القفال اللي يركبوا في التليفون وتركبهم وتلعب بهم بابجي. وقبل ما نشوفوا les manettes هذو والاسعار تاعهم، اشتركوا في القناة اذا كنتم مشتركين، ديروا j'aime الفيديو، روحوا ديروا لي abonner انستغرام اذا حبيتوا او تلقاوه في الوصف، راني حاطه لكم في الوصف. وثاني زيدوا قولوا لي كش افكار حابين نزيد ندير لكم عليهم فيديوهات. وين نبداو باول manette. اول مانيتات هادو جبتهم لكم. هذه دير هذه جاية شغل يدات برك من اللور، كيما ال R2 وال L2، هذو يجو تركبهم من اللور وتلعب شغل تعبز منها تعبز لك لداها. هذه دير 199,000، هذو غير هذوك اللي يدات برك، بصح باينة 199,000 تلقى qualité مليحة، ماشي كيما qualité اللي يدير 50,000 و40,000، كاين فرق. وكاين بزاف انواع ثاني. هذه معمرة بالانواع، النوع اللي ماشي مليح اللي مليح كلش كاين في هاد اليدات اللي داروهم جدد. وكاين اللي يركب في تليفونك، كاين ما تجيش في تليفونك. سما كي تشري شوف على حساب تليفون، شوف على حساب واش تسحق، شوف على حساب اذا حاب جودة مليحة جودة ماشي مليحة، كاين بزاف. هاي لك هذه دير 69,000. هذه جاية تركبها كشغل في التليفون، تشبه هذه اللي قدامها وفيها كشغل قفلات تحرك بها. هاي ليك، وفيها ثاني R2 من اللور، ولا هذيك شي R2 قفلة تحبز فيها من اللور. وهاي لك هذه فيها كشغل هكذا، دير 99,000. هاي ليك، جبت لكم بزاف هذا الفيديو اللي manettes اللي يحب يشوف مليح يكمل الفيديو حتى الاخر. راني داير لكم، جبت لكم معمره كامل. الفيديو تاع اليوم باين راح يكون طويل، جبت معمره les manettes هذا، قلت والله غير نعمرها اليوم. لا خاطر شفت بزاف ناس حوسوا يلعبوا بابجي في تليفون، يحوسوا على اليدات هذو. كاينه هذه، شوف النوع هذاك فيه يجي، هذا النوع يجي شغل فيه كي شتو يلصق في تليفون، في قفالي قفله من قفله من، وتريقليها كيما تحب كيما راك حاب وتلعب. ثاني في الاعدادات تاع بابجي تخير كيف راك حاب. الاخرين على بالكم يلعبوا بابجي كيف. هذه 120,000. هاي ليك هذه تشبه ثاني، هذه جاية قفالي ثاني من اللور 120، هذوك كاع 120,000 ياك تشوفوهم هنا. هاي ليك هذه جاية قفله منا ومنا تركبها. هما الاغلبية الناس اللي يخدموا بهذو يشروا الاغلبية تاع القفل اللي يجوا من اللور هكذا، هذو اللي يركبوا من اللور، وكيما ال R2 وال L2 كيما نمثلوها على حسب تاع اليد تاع البلاي ستيشن. القفلات هذوك تاع من اللور ال R2 وال L2 سميناهم هكذا. هذو الناس لا يحبوا هذو كامل، لا خاطر تاع باش تحرك الشخصية كاينه من تحت، وهي الناس وين يلقاو صعوبة شوية كي يجوا يتيروا surtout الا كان تليفونك ناقص شوية، ما تجي تلحق تيري رصاصة يكونوا قتلوك. مالا يجيبوا هذوما اللي يركبوهم من الفوق، راك تلعب وفي نفس الوقت تحرك وشاد تاع الاخر، سما تاع باش تيري وتقنص، ما غير يجيك تبدا تخدم بها. فهمتوا كيف؟ هاوليك هذا الموديل جاي ثاني يركب هكذا، وفيه كاين بزاف les modèles كما راكم تشوفوا. هاي هاو الموديل هذا ثاني 120,000، جاي فيه كيما باش تشوفوا. نبداو من اليسرى باش ما تلفلكمش على حسب ما راني نهضر لكم les prix تعرفوا على من راني نهضر. كيما هذا جاي ثاني يركبوا قفلات وتعبز من اللور. هاليك هذا دير 99,000. هذه جايك شغل manette تشد لك كامل تليفون وتخدم، وفيها ثاني قفلات من اللور. هذه ثاني جايك شغل ما هذو يديروا 49,000، هذه 99,000، وهذه دير 59,000. هذه جايك قفلات من اللور تركبهم، وبينك تشوف وحده غالية وحده رخيصة، qualité تختلف، ماشي نفس ال qualité. وثاني دايما نقول لكم فيديو تاع الاسعار، les prix تلقاو مختلفين، سما روحوا بلاصة وين تلقاو بزاف تلقاو les prix مناح، كيما بيلفور وين يبيعو تاع تليفونات الاخر كاينين شتهم يتباعو. هاي لك هذه. هذه اللي هنايا دير 52,000، قفله ثاني من اللور فيك شغل يده من تحت. هاي لك هذه جاية كامل يده وتحط فيها لداخل تليفون وتخدم بالقفله. هاي لك هذه دير 69,000. هاي لك هذه دير 99,000. وثاني les prix يختلف على حسب واش تقدر دير كامل بهذه. كاين اللي تريقليو مليح، كاين مع الاخر، كاين اللي الحساسية تاعهم مليحة، كاين الحساسية تاعهم ماشي مليحة. الفرق راهو غير هنا. هاي اللي كنزيدو هذه جاية اللي جاية بالازرق والاحمر تشبه الخر تاع ناينتندو. هذه دير 88,000. هذه جاية تركبها. والماركه اللي شتها متوفرة بزاف والناس كامل يهضروا عليها وشراوها وعجبتهم، هذه اللي مكتوبة شغل امل داخل. هذه واسمها 6 دوات بابجي، كيما هذه مكتوبة AK 66 دير 199,000 وهذه 119,000. هاد الماركة قال لك عجبتهم الناس، فيها بزاف عفايس، سما كي ديرها تشد تليفون تاع تقفل من اللور تخدم كلش، فهمتوا؟ هذه والله معمره اللي خدموا بها وعجبتهم. وكاين موديل واحد اخر ما شفتوش متوفر بزاف، فيه مروحة من تحت غالي شوية، هذاك فيه مروحة من تحت ما بيش على ما شغل ما تبرد لك في التليفون كي تكون مروحة من تبرد لك الحديد تاع التليفون، واش تبرد هذه؟ هي تبرد شوية ماشي ما تبردش بصح شغل ما لقاو ما يديروا قال لك نزيدو مروحة نطلعوا لهم ال prix. هاي لك هذا الموديل نفسه فيه مروحة، كاين واحد اخر هذه دير 199، هذه 119. هذه والله ماني فاهم وشنو هذه خاطيه كامل خاطيه، ما بيش حتى غلطت ما شفتهاش درتها في فيديو. هذه 85، هذه tapis تاع souris، tapis souris غلطت برك درتها في فيديو لخاطر خدمت بزاف تصاور تلفت لي. هاي لك 119,000. هذه نروحو اللي موراها. هاي لك هذه 99,000. هذه 99,000 شو كيفاه جاية؟ جاية فيها هذوك مع هذول مامهم حاسهم ما يفيدوش، تفيدك بصح ما تفيدكش في حاجة كبيرة، هي تفيدك شوية بصح ما تفيدكش في حاجة كبيرة. هي تفيد هذه العفسة، تفيد لي عندهم تليفون l'écran تاعو شوية ناقصه، زعما تجي تحرك ما تحركلكش، كيما هذه تفيدهم. اللي مكتوبة 5N1 5. هذه اللي مكتوب لك، هذه اللي مكتوبة هنايا، هذه شغل فاش تفيد؟ هذه تفيد فيها منا ومنا تحرك فيها باش تحرك كي شغل هذوك اللي يحركوا، كيما يشوف الاكس بوكس جاي بشكل تاع اكس بوكس. هذه فيها تاع تحرك، تحرك هذه تحرك الداخل، فيها ال analogue، يعني analogue هذيك فيها تحرك لك هذيك هذاك اللي يحركها باينة في التصويره. هذه فيها هذيك العفسة على بها دايرة هكذا. حبس غلطه على فيديو يعني رجعت قلت لكم هذه اللي دي 95,000، هذه فيها 99,000. هذه فيها باش تحرك، سما هذه تفيد اللي عندهم تليفون شوية ثقيل كي تجي تحرك ما تحركلكش، هذه ممكن تفيدك على حسب الموديل اللي حتجيبو. سما هذه فيها كلش، هذه ما فيهاش غير اليدات من اللور، فيها كلش. كما قلت لكم les modèles يختلفوا، كاين كلش، كاين بانواع مختلفة كامل، انواع غير هما. هاي لك هذه اللي هنا فيها غير من اللور دير 65,000. هاي لك هذه دير 220، هذه فيها منا ومنا فيها كلش كما راكم تشوفوا، فيها مروحة ثاني. هاي اللي قلت لكم فيها المروحة، هذا الموديل فيه مروحة بصح الموديل واحد اخر غالي عليه فيه مروحة ثاني. هاي لك هذا فيه مروحة، نفسهم كامل جايين فيهم هكا ذايا وفيهم هاد العفسة من اللور وفيه مروحة يدير 220. هم لي كادو ما جبتلكمش غير من هذا الموقع عرفتو، جبت بزاف راني برك ما لحقنا لهمش، نلحقوا لهم تشوفوهم. هاي لك هذه فيها من اللور برك، هذه 199، هذه 87 فيها من اللور حفايس هكذا تاع تشد، كيما اللي شفناهم الاولين شرحناهم لكم شرحتهم لكم قبل. هاي لك هذه فيها شوية هذيك تاع اليد من اللور راهي تبان فيها واقيلا فيها دير 75,000. هذه الماركة اللي قلت لكم شفت الناس بزاف عجبتهم، واسمها AK 66 واقيلا هذه الماركة 120,000. كيما هذه اي تليفون يركب فيها واقيلا، اي normalement اي تليفون لا خاطر فيها réglage خفيف. هاي لك هذه 199، شوفوا كيفاش جاية. هذه 199 ثاني اللي قدامها، هذه فيهم قفال يتعبز وتاع على بالكم عاملك نفس الموديل برك الشكل يختلف، الموديل يختلف. هايليك هذيك ما كنت تشوفوا جايك شغل شكل تاع شوية شباب وتخدم بالقفل، 199,000. هذه ثانية كيف كيف، برك يبدلوا لك الشكل والخدمة، نفس الخدمة تعطيها لك. هذا ما تسمى، يعطيك نفس الخدمة، بصح يختلف الموديل. كاين اللي عندهم استجابة ما تصلحش، والله غير كاين تشريها من ترميها من تلقاها كاع ما شغل، ماشي ما درت والو. وثاني كاين اللي يركبوا على حساب هما هذوما اللي كاين des modèles يركبوا على حساب حجم التليفون، بصح اللي هذا الموديل فيهم وحده وحده هادو يركبوا normal. وثاني دوك هادو شغل اللي يجوا من اللور هادو normalement يركبوا normal في الطابلات ولا iPad ولا، بصح دوك راني جايب لكم واحدة اخرى خليتها للاخر كامل، ما لقيتش منها بزاف، خليت وحده هاي تاع iPad، تركب في ال iPad ثاني، هاي نخليها لكم في الاخر كامل تشوفوها. هاي ليك هذيك هادو شفناهم كامل، هاي 65 190 ال prix باينين لكم اللي يحب يزيد يشوف. هاي ليك هذه 87,000، هذه AK 66 الماركة، AK 16 ماشي 66، ديال 87,000. هاي ليك، بلا ما نزيد نشرح هذوك العفايس تاع تعبط منا وتحط التليفون لداخل. هذه 119,000. هاي ليك فيها شغل تاع تحرك وفيها قفالي من اللور، فيها تحط تليفون وتشد شغل manette. هذيك هذه 120 فيها غير تجيب الفوق وتعبز. هاي لك هذه، دوك هذه دير 50,000، جاية manette كامل فيها قفالي باش تعبز ويتريقلاو كيما تحب. هادو باينة، هذه حاجة باينة. مزال ما خلصتش les manettes، يجيب لكم فيديو اليوم. فيديو اليوم يجي طويل، يوقع لي يوصل 20 دقيقة، كون نطول هذه في الهضرة. هذيك هذه 250,000، كما كنت تشوفوا الذهبية هذيك اللي فيها تاع بابجي خارج، هذه فيها القفالي منا ومنا وتعبز هكذا شايفين. هذه اللي هنايا دير 199، هذه فيها ثاني قفالي هكذا هكذا تاع اللي يجو من الفوق. هذه جاية اللي جاية طويلة، هذه 250، قفالي غير من الفوق ما لا باين حاجة مليحة هكذا 250. كما كنت تقراو تحت Android iOS، يجي في ال iPhone ويجي في ال Android. هذو هما اللي يجوا هكذا تقريبا يركبوا كاع الاجهزة، برك الموديل يختلف. هذه 150 هايني. هذه 150 اللي قدامها 150، في زوج 150. الكريش تاعك فين جاية الشكل برك، وهذه الحمراء ثاني شكل يختلف، وثاني يختلف بزاف فايز، شو ماشي بزاف فايز بصح يختلف كيف تعبز كيف تريقل كيف هذا ما. هاي لك هذه 80,000. نزرب نبدا نزرب شوية، لا كان نطول هكذا يوصل فيديو نص ساعة normal. هاي لك هذه manette PUBG، هذه دير 80,000، او داير solde هذا السيد. شوفوا هذيك فين جاية، هذه جاية تركب manette وقفل منا وخلاص وتخدم وتلعب. هاي لك هاد الماركة قلت لكم عليها، دير هذا يبيع فيها 95,000. كما قلت لكم les prix يختلفوا، تقدر تلقاهم prix رخيص، ماشي لازم ال prix اللي قلت لكم انا تلقاوها به، ممكن تلقاوها prix اكثر، ممكن تلقاوها كامل الباطل ممكن. هذه ماشي ممكن صح. كما قلت لكم هذه عليك 95,000 يعني. وثاني مازال ما دارش j'aime، غير يهبط يدير j'aime اذا مازالك تفرج، خاطر كي يطول الفيديو اغلب الناس يخرجوا ما يكملوش الفيديو الاخر. على باليش انا كنت تكملوا الفيديو الاخر ماشي خير. هذيك manette PUBG 2000 W 11 W 11، خلطت l'anglais مع الفرنسي. هذيك هذه دير 100,000. شوف كيفاش جاية، شفنا وحده تشبه لها من قبل، والله ما على بالي شحال دير، كنا نعاود نرجع لها نوصل الفيديو نص ساعة، معليش ما نرجعو لهاش. وكما راكم تشوفوا هاي لك هذا الموديل شغل تركب التليفون وتخدم بال manette. هذا الموديل خليته مع الاخر ثاني بالعاني. هذا الموديل يضرب 420,000 غالية، وكاتب بزاف les prix هنا تاع les modèles اللي حاب يشوفهم. عامك 150، هذه 250، او كاتب بالاسم 240، 65 و 420، او دايرهم بالاسم Spider ولا اسمه. وهذو اللي يجوا هكذا normalement هي اللي دايرة 420. هذه ترك خليتها بالعاني الاخرى مع الاخر، هذه تركب شغل تليفون في العفسة اللي طالعه وتلعب بال manette، فهمتوا كيفاه؟ تلعب بال manette normal. بس هذه والله ما على بالي اذا متوافقة كاع مع الاجهزة تاع التليفونات. ما normalement كاع متوافقة normal. هذه المشكل تاعها، تخاف لو كان بابجي يديرو mise à jour يحبسوها، هذا ما كان ما تخاف فيها هذه. بصح حاجة اخرى normal، بصح حاجة ما جربتهاش، زعما يقدروا كش نجربها، ندير manette تاع Play 4 نمشي بها بابجي في التليفون، باقي باين ما تنجحش. كما راكم تشوفوا هذه manette iPad pour PUBG، هذه 250,000. كما كنتم تشوفوا هذه قلت لكم عليها من قبل، هذه تركبها هنايا ويك ال iPad يجو تاع الرصاص تاعو يجو هنا، تقدر تجيب عفسه صغيرة وتحطها ثم normal. برك حبوا يزيدوا عليها، قال لك نجيبوا لهم وحده كيما هذه تركب منا ومنا وقت تلعب، دير 250,000. ثاني دوك اذا ثاني درك شوف كاش التصويره ديال لكم، كاش التصويره نزيدها لكم فيديو ذاك حابين. هاي ليك هذه التصويره جبتها هكا برك، قلت نزيدها لكم كبيرة تكون باش تفهموا شوية. هاي لك هذه كيما هذه اللي قلت لكم تركب هنايا، هذه تقدر تشريها وحدها. هاي لك هذه تاع وين تشد التليفون، وهاي لك هذه تاع وين ندير تيري رصاص والقفل. وهذا مكعد فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم فيديو اليوم. على بالي طويل شوية، بصح هذه هي، جبت لكم المهم جبت لكم كاع الانواع، جبت لكم كلش. كما قلت لكم اشتركوا في قناتي مشتركين، ديروا j'aime الفيديو، شوفوا فيديوهاتي القدم اذا حبيتوا، وبارطاجي الفيديو لصحابكم اللي يلعبوا بابجي، وديروا j'aime خلوا الفيديو هذا الفيديو كي جا اللي يلعبوا بابجي نعاوسهم كاع يشوفوا اذا حبيتوا. والسلام عليكم. شوفوا فيديوهات المقترحة اللي جاكم دركا ولا جاكم قبل بشوية. والسلام عليكم، وسناوي فيديوهات جاية ان شاء الله. وما تنساوش تعطونا كشاف كان. هاي السنة.